فم في كل فم 70,000 لسان، كل لسان يسبح الله تعالى 70,000 لغات، ويكتب الله له ثواب ذلك كله. وعن علي بن أبي طالب رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من صلى علي يوم الجمعة 100 مرة جاء يوم القيامة ومعه نور، لو قسم ذلك النور بين الخلق كلهم لوسعهم. ذكر في بعض الأخبار مكتوب على ساق العرش: من اشتاق إلي رحمته، ومن سألني أعطيته، ومن تقرب إلي بالصلاة على محمد غفرت له ذنوبه ولو كانت مثل زبد البحر. وروي عن بعض الصحابة رضوان الله عليهم أجمعين أنه قال: ما من مجلس